روحه. هاو كيما نشوفوا توا معناها قاعد لازم ما يقومش بالتمريرات هذيا معناها القريبة والواحد باش ما ياخذش الثقة في روحه. صحيح. وأسامة دراجي إلى درامان تراوري، سرعة درامان تراوري، الهدف الثاني منتظر للترجي فعلا. درامان تراوري أول مباراة مع الترجي وأول هدف مع الترجي الرياضي التونسي، فنيات كبيرة، واضح ننتظر برشا أهداف اليوم في رادس وليد. يظهر لي الفريق البنيني اليوم معناها كما كنا نتوقعوا، معناها البنين معناها بالزالت ما عندهاش فرق عندها خبره في الكؤوس هذايا، لازمنا نستغلوا هذا، مازال حتى شيء، لازم معناها يماركيو le maximum اليوم. وكما قلت لك معناها عندهم برشا ما لعبوش، لازمهم يستغلوا الفترات بتاع معناها الضعف بتاع الفريق المنافس. صحيح، والتمهيد ممتاز جدا، كأنه هكا يفدلك أسامة الدراجي، فنيات كبيرة لهذا اللاعب، الامداد درامان تراوري بفنيته بخبرته كان سجل أهداف رائعة من خلال مروره بالبطولة.